نقولوا هذا تاع الترك. انا ماشي تاع الهنود. ديرني شغل ما جيتش، ديرني شغل ما جيتش كاع، ماشي انا. Il a fallu تصور انت من احمد فودي لاعب الزمالك نمشيو حتى بومباي نيو دلهي باش تخرج لنا العلبة هذه، inimaginable. ما حبتش هذه في 2018، قالت لك ها والله ماني خارجه.